TJS معا بروح رياضية. مشاهدي اوريزون تيفي، مرحبا بكم معنا في هذه الحصه الجديده من برنامجكم تكتيك. ككل يوم كنجيكم مع الحدث ديال الساعه ومشاركه المغربيه في الكؤوس الافريقيه. 5 الفرق، 4 منها في كاس الكاف: اتحاد طنجه، نهضه بركان، حسنيه اكادير والرجاء الرياضي، وواحد في الشامبيونز ليغ بجنوب افريقيا. واظن بان تجربته الكبيره ستساعد ان شاء الله ان يرجع على الاقل بنقطه من هناك بجنوب افريقيا، هو اللي دارها فريق وداد الرياضي بقياده فوزي البنزرتي المدرب التونسي كذلك المجرب. اتحاد طنجه في موعد مع كتابة تاريخه، كتابة الحاضر ديالو في الكؤوس الإفريقية. حاليا تواجه فريق قوي، ولكن لا نغفل بأن الفريق تاهو لو أنه يحتل الصف الأول بالدوري المصري فهو فريق تاهو مدة غاب وكيتبقى عنده الشرعية تاريخيا. بركان عنده عقبة لقاء الذهاب والهزيمة بجوج الأهداف امام فريق جرف السنغالي، فريق القوي بالميدان، ولكن نهضه بركان عامل التجربه القوي ديال فريق نهضه بركان. والرجاء الرياضي يمكن غيعلن على العوده ديالو لافريقيا بعد تتويجه بكاس الكاف. فريق الرجاء الرياضي كيضيفوا الالقاب ديالو، فمره اخرى الرجاء لا بعد خطوه باش يمشي لدوري مجموعات بكاس الكاف. ارقام اللي كتواصلوا معنا فيها 06 61 28 52 82. اعيد 06 28 52 82. كونوا معنا كتار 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 خلال حصه اليوم. سؤال حلقه اليوم: لمن يرغب بالفوز بكتاب الاسطوره الخاص بتتويج الرجاء بكاس الكاف مناسبه ديالو، والخاص برحله الرجاء في كأس العالم 2013؟ أول كتاب حداكم. سؤال حلقة اليوم: من هو آخر لاعب سجل الرجاء في منافسات النسخة الماضية من كأس الكاف؟ شكون هو آخر لاعب ماركا الرجاء آخر مباراة ديالو وضد أي فريق؟ شكون اللي ماركا الرجاء آخر هدف ديالو وضد أي فريق؟ الجواب في الصفحة. كونوا كتار كتار كتار، اعطينا الجواب. الفائز الحلقه يوم امس غنعلنوا عليه في حصه اليوم، فيما فائز في حلقه اليوم غادي نرجعوا ليه ان شاء الله في حلقه يوم الاثنين. بعد قليل غيكون عندنا اتصال. غاموندي ميغيل مدرب فريق حسنيه اكادير، بطبيعه الحال حواركم فرنسيه، يعني السيد ارجونتا تيهضر بالفرنسيه، هذا هو اللي كاين بالنسبه للحوار. يكون مع غاموندي، ثم عادل سراج مساعد منير الجعواني نهضروا بركان، ثم نهضروا معاكم نتوما على الوداد والرجاء والفرقي، ومن بعد ننتقلوا مع منعم المقدم لحديث الساعه مؤتمر الفيفا، عوده التيفو الى المدرجات بقرار وزاره الداخليه، والمواضيع كثيره ديال الساعه اللي كاينه حاليا داخل الاوساط الكرويه مع الصحفي والناقد الرياضي منعم بالمقدم اللي غيكون معنا كذلك على الخط في الجزء الثاني من البرنامج. كونوا معنا كتار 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 خلال حصة اليوم. أهلا ومرحبا بكم في التكتيك الإخوان، وأي سؤال عندكم على الصفحة فاحنا تناخدوه وتنجاوبكم عليه في المباشرة، لأن نورمالمون مو عندنا مدرب حسنية باش يكون معنا على المباشر. حنا كنتصلوا مدرب فريق حسنية أكادير، كنظن معنا على الخط مسيو ميغيل غاموندي لونترينور دو حسنية d'Agadir. Monsieur Miguel Gamondi, je vous bonsoir et merci d'être avec nous en direct à Horizon TV dans l'émission Tactique. Merci Monsieur Gamondi. Bonsoir, merci à vous, c'est un plaisir. Merci, c'est un plaisir aussi de vous recevoir, même si c'est en téléphone. Tout le monde parle de Gamondi qui a changé un petit peu la physionomie de cette équipe de Hassania. Vous étiez le directeur des techniques. On avait un petit peu tendance à avoir une équipe qui était un petit peu déséquilibrée. On ne parle pas de personnes, mais on parle de système. Équipe qui marquait beaucoup et qui défendait moins, qui recevait beaucoup de buts. Ces 2 dernières années, ce n'est pas le même cas. C'est une équipe qui a un jeu équilibré. Est-ce que c'était ça, votre vrai projet avec le Hassania? Oui, bien sûr. Moi, la conception de football pour moi, c'est que c'est un jeu qui doit être équilibré. Et effectivement, sans chercher à personne, rien. Mais bon, Hassania, les derniers temps, c'était parmi les pires défenses des championnats. Ça veut dire qu'il a encaissé plus de 40 buts pour championnat. Et ça, c'était une chose à corriger, c'est sûr. Mais
Mais directement, c'est pas que c'était un souci pour moi, c'est la conception que j'ai de football, non? C'est jouer un bloc équipe équilibré, donc tout le monde il attaque et tout le monde il défend. Ça. Et Bon. c'est d'ailleurs qui a donné une stabilité de résultat parce que une équipe qui marquait à chaque fois, qui marquait beaucoup de buts, donc c'est une équipe qui pouvait gagner le match, qui pouvait enregistrer des points, mais qui avait un souci de la défense. C'est pour cela que Hassania n'arrivait pas à avoir à être dans les premiers rangs durant ces 4 ou 5 dernières années. C'est ça un petit peu qui vous a aidé parce que toujours Hassania, elle avait du talent. Toujours il y avait du talent. Mais derrière, c'était un petit peu, c'était des flops, c'était pas très, très, très arrangé derrière. Ouais. Moi, vous me connaissez maintenant et je suis un entraîneur qui il aime bien le football offensif, d'attaque, tout ça, mais dans le football des professionnels, vous devez être efficace. Les beaux jeux, c'est bien, mais l'efficacité, le réalisme, c'est imprescindible parce que sinon, tu peux pas avoir de résultats. Et bon, c'est le travail qu'on a fait aussi et que les joueurs ils sont convaincus de ce style de travail, cette méthodologie et de cette façon de jouer. Donc, permettez-moi 30 secondes de traduire pour les gens qui nous écoutent, Monsieur Gamondi. Ouais. Donc, سي غاموندي تيهضر على انه التوازن كان هو الهدف الاول ديالو في الفريق، انه الفرقه كانت كتماركي بزاف وكانت كتستقبل بزاف، وهذا كان كيخليها ما كتمشيش المراكز الاولى باش تلعب منافسات. خدم هو على هذه النقطه وعطى التصور ديالو للاعبين هما خدامين عليه، وتيشكر اللاعبين ديالو انهم تيخدموا كثير وكثير وكثير باش يكونوا في هذا المستوى. Donc on revient sur notre sujet d'actualité, c'est un petit peu cette 90 minutes ou plus, je sais pas. Nous, on espère en tant que Marocains, en tant que supporters de Hassania, que ce sera, Inch'Allah, le 90 minutes. Donc 90 minutes qui séparent le Hassania pour les phases de poule, pour cette compétition de CAF. 1-0, c'est un résultat très positif, mais c'est pas de toute assurance face à une équipe qui n'est pas une équipe faible, Monsieur Gamondi. Oui, tout à fait d'accord. Nous, on a dit, pour nous, on rentre avec une mentalité de comme que on était 0-0 et il faut essayer de gagner des matchs ici pour rassurer la qualification. Cette équipe, comme vous avez dit, c'est une équipe qui a battu l'Ahli et même qui a perdu en Égypte 2-0. Ça veut dire qu'il n'a pas démérité. Et on est conscient de ça et les joueurs ils sont prêts. Et moi, j'ai une expérience en Afrique. J'ai travaillé par 8-9 pays, j'ai joué Champions League, CAF, et on connaît bien comment c'est ce type de éliminatoires. Mais j'ai confiance, on a un groupe de joueurs qui sont très très motivés, concentrés et qui s'adaptent à tout type de situations. Et c'est vrai que demain, on aura la possibilité de jouer dans notre jardin. On se sent à l'aise. Et on peut développer notre football, même le terrain, c'est un grand terrain, il aura les espaces et on va avoir possibilité de jouer, mais il faut pas penser que c'est déjà la qualification à notre apport. Il faut travailler, il faut être sérieux et Inch'Allah, comme vous dites, on peut donner ce choix pour le Maroc, spécialement pour la ville d'Agadir, que ça fait longtemps que bon, il n'avait même pas arrivé à le troisième tour et ça sera une première fois historique. Et il a un petit peu d'effervescence dans la ville, un joie, surtout dans un moment social qu'on vit, qu'on n'a pas beaucoup de joie, de situations difficiles. Et c'est cette équipe de joueurs qui est en train de donner un peu la fierté, c'est le plaisir de voir un football offensif, plaisant et efficace à la fois. Non? Donc oui, permettez-moi de traduire. Donc M. Gamondi يكون لنا ماتش ماشي مربوح، فريق قوي حرج الاهلي، ربح الاهلي باثيوبيا، خسر معاه بجوج زيرو بطريقه صعبه. اللاعبين عارفين هذا الشيء هذا، هو عمل على هذه النقطه هذه بانهم اللعابه خص يكونوا حذرين، خص يعرفوا بانهم لاعبين امام فريق قوي، بقاو رجلهم في الارض، غيستغل عامل الملعب والجمهور، وعامل بان الملعب كبير ويقدر من تما يدير هجمات، يقدر يجيب اهداف ويأهل الفريق للتأهل اللي هو كيحتاج هذه سنوات ما داش لهذه المراحل من المنافسه. Donc monsieur Gamondi, ça commence par un petit peu la mentalité du joueur. On sait que vous avez des blessés, que vous avez un effectif un petit peu réduit. Si on sait que l'équipe n'a pas fait de mercato pour se jouer beaucoup de matchs, pour être sur tous les fronts, surtout que vous jouez le championnat, ça c'est clair. Donc est-ce que c'est pas un souci à faire pour gérer un petit peu ce genre de compétition? Il faut travailler avec les moyens qu'on a.
Je suis convaincu que le travail, c'est qu'il paye. Et moi, j'étais le premier que je pense que l'entraîneur ne veut pas avoir un recrutement, mais vous savez bien que le recrutement d'hiver, le mercato d'hiver, c'est un peu difficile. Si vous avez l'argent, vous pouvez acheter un joueur, mais c'est pas facile de trouver des joueurs qui sont libres et qu'ils peuvent ajouter en plus à l'équipe, et surtout que je me base beaucoup sur le travail de la semaine, le travail tactique, et un joueur qu'il faut qu'il rentre dans une chaîne tactique, c'est pas facile. Et aussi, on a décidé pour la limitation financière que la Hassania aussi, et de donner opportunité, comme on est en train de faire patiemment pour les jeunes qui sont formés en notre club aussi. Et on espère bien, on a déjà donné l'épreuve, non? On était avec 4-5 joueurs blessés, on a gagné à Tétouan, on a gagné à Éthiopie. J'ai pleine confiance dans un groupe, on a 25 joueurs dans la liste. Je dis toujours, c'est pas seulement qu'il faut jouer avec 12-13 joueurs. S'il a 25 joueurs dans la liste, il doit être prêt pour montrer ses qualités. Oui, c'est clair. Parce que donc vous avez opté pour une option de travail avec votre groupe. Vous avez déjà 25 joueurs dont vous avez la confiance. Et c'est très, très positif pour vous. Donc, si on veut une physionomie de ce match avant de passer une physionomie, est-ce que c'est l'offensif à outrance? Est-ce que vous allez défendre ce but et jouer un jeu équilibre et jouer sur le contre? Quelle est l'option de jeu que va prendre Hassania pour ce match? Si vous voyez comment joue Hassania à domicile, je crois qu'on est parmi les équipes qui plus de récupération fait des ballons dans le terrain adverse. On fait en pression, on a fait ça contre le Niger, même contre l'équipe de Sénégal, et on va sortir à faire pression, à jouer le plus loin possible de notre but, comme on fait d'habitude, avoir la possession du ballon et créer la plus possibilité de chances de marquer des buts pour être tranquille. C'est ça l'idée, c'est ça notre philosophie de football, mais très prudente, mais jamais on peut penser à défendre un but. C'est la meilleure façon, c'est d'attaquer. Donc, compétition de CAF, Inch'Allah, l'équipe va passer, Inch'Allah, c'est ce qu'on veut, c'est ce qu'on souhaite, c'est ce qui va arriver, Inch'Allah, avec beaucoup de précision. Pour le championnat, il y a beaucoup de matchs. Donc, c'est un deuxième challenge qui rentre avec la CAF qui se joue maintenant durant la saison, pas dans les années dernières qui se jouait à l'avant-saison sur deux saisons à cheval. Donc, maintenant, le championnat les compétitions CAF sont devenues des compétitions qui se jouent sur la saison avec le championnat, avec l'effectif. Est-ce que le Hassania va se battre jusqu'au bout pour ce championnat et aussi pour cette participation historique en phase de poule, Inch'Allah? Oui, sans doute. On joue sur les deux fronts. Et c'est notre mentalité de jouer chaque match. Et nous, notre objectif, toujours, je dis à les joueurs, c'est notre prochain match. On ne regarde pas plus loin que ça. Et il faut préparer les prochains matchs. Et c'est vrai que cette année, ça va être difficile. Et je suis d'accord qu'on va avoir beaucoup de blessés, de suspendus. Même la fatigue, les voyages, ça va être difficile. Plus difficile que si vous avez la possibilité de se reposer. Mais on est déterminé à continuer à mettre Hassania dans le plus haut des football marocain. Je crois que ça, on a confirmé cette année. L'année passée, il avait beaucoup de monde, certaines personnes qui avaient des doutes. Il dit Hassania, il va tomber, c'est toujours comme ça, mais on a prouvé qu'il a un travail, il a un base, on a un groupe de travail excellent aussi, un staff compétent et multidisciplinaire. Et on laisse rien libre à l'hasard. On a une planification, une programmation de tout, les repos, les entraînements, tout ça, et on va essayer d'aller jusqu'à bout. Après, on verra. Parfois, dans le football, il y a des choses que nous, les entraîneurs, on ne peut pas contrôler, non? Il y a un ballon qui touche la traverse, une mauvaise décision d'un arbitre, une chose comme ça, mais ça rentre dans le sport. Mais pour sûr qu'on va aller jusqu'à bout en chaque match, en chaque rencontre, et aller le plus loin possible, Inch'Allah. Inch'Allah, c'est ça, c'est le moins qu'on espère pour vous, et pour votre équipe, et pour le public, Souci, qui va être, Inch'Allah, nombreux, et on souhaite qu'ils soient nombreux pour encore encourager le Hassania, pour aller le plus loin possible dans ce match, et bien sûr ils vont vivre des bons moments dans la phase de poule. Merci beaucoup monsieur Gamondi.
On était très très honoré de vous avoir avec nous en direct. Merci beaucoup, Merci, monsieur. merci. Merci, monsieur Gamandi, qui était parmi nous. كنت سمعتوا الخلاصه ديال السؤالين الاخيرين. كان علاش ما دارش هادو كنت قال كان محتاج. انا عندي لاعبين، عندي 25 لاعب في العناصر ديال الفريق ديالي، وانا مآمن بهم وتنآمن بان قادر نمشي معاهم الى ابعد نقطه ممكنه. خص العمل، تآمن بان الفريق ديالو قادر ينافس. قال انا تقالت هذه الكلمه هذه على الفريق ديالي في السنوات اللي مضات، هو انهم الفريق يطيح في الشطرتين من البطوله، وهادشي ما وقعش، ونافسنا الى اخر ايام من البطوله. وانا متاكد باننا عندنا الرغبه وعندنا العناصر باش نمشيو في ابعد نقطه ممكنه نقدروا نديروها مع اللاعبين اللي كاينين. هذا هو خلاصه الحوار اللي كان مع ميغيل غاموندي مدرب فريق حسيت اكادير. السؤال ديال حصه اليوم لفوز بكتاب الاسطوره: من هو اخر لاعب سجل للرجاء منافسات النسخه الماضيه من كاس الكاف وضد اي فريق؟ اعيد: من هو اخر لاعب سجل للرجاء في منافسات النسخه الماضيه من كاس الكاف وضد اي فريق؟ باش تربحوا هذا الكتاب كونوا معنا كتار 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 في الاجابه. فاذا الحلقه اليوم نعرفوا يوم الاثنين، فاذا الحلقه يوم امس غادي يكون معنا وغادي نعرفوه خلال نهايه هاد الحصه. الرقم 06 61 28 52 82 هو الرقم اللي كتواصلوا معنا فيه. اعيد: 06 61 28 52 82. شكرا سيرامي، شكرا لك على الكلمات. هذا فقط كنديروا الخدمه ديالنا. واش هذاك الرجاويين ما عندهم قابلوا ذاك الاسبانيول؟ خويا هذيك قضيه الاسبانيول سولت عليها اليوم، عاود سولت عليها. يقولون ويقول هو بنفسه بانه فوكونت، وبلا لا داعي نرجعوا لهاد الحماقات اللي ما عندها حتى معنى. فوكونت ما عنده حتى معنى. انا ما تنظنش المدرب غادي يكون عقلو بشالو بهذه الطريقه هادي ويجي ويسب الجمهور ديالو اللي هو راس مال ديال الفريق ديالو. ما تنظنش انه هو بهذا السذاجه كمدرب وكشخصيه هو غاريدو. Monsieur Gamondi, craignez-vous en cas de qualif d'affronter le Raja dans la prochaine phase de poule؟ بون بغيت نسول السؤال استباقي ما عندوش، ان شاء الله من يدوزو وحنا نقدروا نجيو لهذا السؤال. يا ربي مسير الجيش الملكي يكون قد المسؤوليه. ياسين احمد. هادو دائما الاسئله ديال الاخوان، كونوا معنا كثار. الرقم 06 28 52 82. اعيد: 06 61 28 52 82. ناخذ اول مكالمه قبل ما نستقبلوا عادل السراج. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. مرحبا، اسم المدينه؟ من واظم. مرحبا سيدي. والاسم كمال. كمال اخويا من البارح راه بقيت نصوني لكم والو ما شفتش ليا الخط. واخويا ما كرهناش شي. مرحبا سي كمال. المهم ماشي مشكل. بغيت ندويك على البارح بالنسبه لشي وحدين تيقول على حساب الراجل، تيقول لك هذا المكتب هذا ما خدامش، تيقول لك حقا خاص المكتب يجي من انتدابات، لما جات انتدابات يجي في حالاته راه تيدخل الفلوس. بغيت نفهم واحد القضيه، واش هذا المكتب هذا واش عنده غير انتدابات، ما عنده ما تيخلص لا لوطيلات، ما تيخلص حتى شي حاجه، لا راجع عندها انتدابات، يعني ما عندها حتى شي حاجه اخرى زعما مقابلاها. وبالنسبه بنادم تيقول لك حنا خاصنا رئيس يجيب لنا الفلوس ويدير، راه تيبان لي الزياد راه غادي بحال السياسه مزيانه. لحقاش دابا شنو قال لك من 4 سنين الراجل ما بقاش تعاني من الازمه، واش حنا نجيبوا رئيس يجيب يحط لنا الفلوس في المكتب يضرب معنا 5 سنين وفي الاخر نهار اصلا غادي يبقى يتسالك هو غيبقى يتسالك هذاك الرئيس يخلينا الفرقه على الضغط. لا هما نجيبوا رئيس يكون لنا فرقه من القدام 4 سنين، الراجل تولي تسير راسه، واخا يجي رئيس 0 درهم يجيب عقليه زوينه ويجيب افكار زوينين وغيطلع لنا فريق زوين. نعم هادشي اللي بان لي انا. اما بالنسبه لي يبقى تيقول هذا المكتب ما خدامش، تسناو حتى الاخر ديال العام وديك الساعه عاد نتعاقدوا، وعاد ديك الساعه نقولوا اما دابا خليهم يخدموا. هادشي اللي بان لي انا ووجهه نظري انا. شكرا تبارك الله عليك. ليله سعيده. تبارك الله عليك سي كمال. ناخذ مكالمه اخرى. الو السلام عليكم. الو ورحمه الله. مرحبا، اسم المدينه؟ انس من كازا. تفضل سي انس. الله يبارك فيك. عيط لك السي حميد، كتشطر على المسابقات الافريقيه الانديه، ياك الانديه المشاركه. مرحبا. مرحبا. وان شاء الله كنتمناو التوفيق للحسنيه وللرجاء والوداد وكاع الفرق. وتبركان واتحاد طنجه. هذا تبركان واتحاد طنجه. اتحاد طنجه سميتها الظروف ديالها صعاب شويه، وتبركان كنخسروا بجوج. انا تنظن بان اتحاد طنجه دارت احسن اوبيراسيون بان ما تماركاش. ملي ما كيتماركاش عليك في هذا الماتش الي روتور، لا باندي ولا باندك، راه كره قدم هي هذه. ولكن ما بينوش مستوى عالي في الماتش. بالعكس الشيء الا شتي مزيان. انا كناشدك تعاود تراجع مباراه اتحاد طنجه ودير لها مقارنه بهذه المباراه اللي فاتت.
لا انا كنهضر غير كونطاريزون مع الزمالك، انا كنكونطاري مع هما سي فري كو طلعوا، سي فري كو النيفو تحسن، ولكن مقارنه مع الزمالك الزمالك بان لي المهم كنتمناو لهم التوفيق والصافي، نتمناو لهم يكونوا في نهارهم. انا غير الموضوع اللي عيطت لك عليه السي حميد، مرحبا. انا الله يبارك فيك، عيطت لك على واحد هذه الايام الاخيره كاينه واحد الحمله شرسه على المكتب ديال الرجاء البيضاوي. حيت كان الميركاتو، وبالتالي من الناس اللي ما استافدتش من الميركاتو راك عارف هادشي. لا اسمح لي اخويا، شي صحفيين مع كامل الاحترامات. لا ودابا الصحفي غتدخلني انا في واحد لونغرونا، عطيني رايك. لا ما تخصش تعطيني رايك، كاين مشكل. نعطيك رايك كاين مشكل. نعطيك غير رايي، حيت انا دابا كنت كنهضر مع الزملاء ديالي في الخدمه وكذا وهذا كلهم تيسمعوا مثلا واحد الراديو معين. لا دابا باين راه كاين راديو واحد كيهضر على الرياضه في المغرب هو راديو مارس. انا شوف لا بلاتي الله يخليك، انا عطيني رايك. شنو كتلاحظ انت مال الصحافه مثلا مع الرجاء؟ شنو كاين ونناقشوا؟ خلي راديو مارس وخلي اوريزون تي في وخلي اللي كان. عطيني رايك انت. لا غادي نناقش غير الفكرات اللي جابوا هما، جابوا علاش التسيات ما شراش الاخر، علاش جا 0 درهم كيسميو 0 درهم كذا، الاخر جا في الدقيقه الاخرى شرا كيهضروا بهذه الطريقه هذه. انا بعدا ما تنسمعش، ما نكذبش عليك، انا غير كنسمع الدراري تيعاودوا. وانا ما سمعتيش صايب تحكم، حيت دابا سياق الموضوع انا نكمل خلينا انا ولا كنتناقش معك ما تنقاطعكش، لاحظ مزيان ما تنقاطعك، ما نقاطعك خلينا ديبار نناقش معك. انا الا ما سمعتيش سياق الموضوع صعيب تعطي حكم. حيت دابا كيفاش كيكون مثلا الموضوع تيكون مثلا في اطار سؤال جاوب، واحد كيتناقش مثلا مع المنشط ديال البرنامج كيما بغا يكون اكس ايكغيك زد، بغى كيتناقش معاه، فرف هذاك الاخذ والرد. يقدروا يكونوا هذوك افكار، ماشي واحد جاب لك افكار بوحدو لاحهم، افكار بيناتهم. انا ثق بي، انا خدمت في الراديو نعرف كيفاش كتكون هذاك الحوار. فهمت الفكره. لا فهمت الفكره، غير هو اشنو احسن؟ واش المحاور ديالك يسمعك ويتناقش معك وبعد المرات يتجادل معك، ولا تلقى تعيط المحاور ديالك لا ولكن لا متفق معك وكونتخير. انا فريمون نستافدو شويه. غير هو من كيبدا المنشط والصحفي ولا هذا كيعطي الراي ديالو، كيبغي في ليميت كنقول لك ليميت كيلزم عليك كيتهمك بالفشل الا ما تنيتش مع واحد اللاعب ما تنيتش. يعني انا نقول واحد القضيه، غير انا اعطيني انت الفكره ديالك، خلي المحاور وخلي المنشط وخلي اللي كان، لان انا متاكد بان الرجاء عندهم القدره يدافعوا على رؤوسهم كيف ما عندهم القدره. انا خلي اعطيني الراي ديال انس. انت شنو رايك؟ انت شنو وجهه النظر ديالك انت السي انس؟ انا الراي ديالي وهو البرنامج اللي جا فيه السي زياد ما عمره ما قال لنا غنجيب لكم احسن لاعبين، ما عمره ما قال لنا غادي نجيب لكم من جيبي، حيت حتى واحد في المغرب ما تيجيب من جيبو داكوغ، حيت كنعرفوا كاع داك اللي كنسميوه تيجيب الفلوس في الاخر من تيمشي راه تيديهم معاه. حنا كنعرفوا هذا الشيء، سيتادير كو في لا كونطابيليتي ما شفنا اون دوناسيون، شي واحد كيعطي الفلوس كنشوفوا شاك ريكوبيرابل، ديما كيريكوبيريو سي كوم سا كو سا سباس. حنا من دابا بغينا نديروا واحد القطيعه مع هذه السياسه هذه ديال لا جيستيون، لا بون جيستيون، نحطوا الفلوس ونعرفوا كيفاش غادي نخسروهم، ونعرفوا شكون غادي نجيب، ونحطوا ميزانيه ديال الريكروتمون. انا جو بونس كيحطوا ميزانيه ديال الريكروتمون ما يمكنش يفوتوها، ما يمكنش يفوتوها العام الجاي، ما يمكنش يفوتوها العام اللي موراه. انا جو مونكاجي انا ب 7 مليون درهم في العام سور 3 ans، ماشي حرام. وحنا خارجين من الازمه وغادي ندخلوا الازمات وهذه، وفهمتيني غادي تدخلنا في الازمه. فهمتيني هادشي كله اللي درنا غنضربوه في الزيرو. دونك انت راضي على لا جيستيون لحد الساعه، ولو ما يكون ما يرافقوهاش نتائج بزاف. يعني دابا ديجا راه جدات كاس كاف ديجا هذه، يعني ولو مثلا يتكلاساو موينمون ويمشيو شويه في هذا الكونغ دا كاف، انت راضي على النتائج ديال السنه مع الفيزيونومي مع الازمه الى غيره. فوالا انا جو سي تري بيان كو سي اون بيريود دو ترانزيسيون، حيت الرجاء تمرض ولا تموت. فهمتيني ان شاء الله حنا واخا اون بلان مالادي احنا خدينا لاكا، فهمتيني، وغادي نلعبوا ان شاء الله على ما سنفو با غادي نهبطوا يدينا، لا غادي نلعبوا على لا كوب داراب، وغنلعبوا على اللي جات الله غادي نلعبوا عليها، وغادي الى اخر رمق. غير هو خصنا ما نبقاوش نهرسوا بعضياتنا. فوالا دوزنا واحد البيريود صعاب، دوزنا الحكامه درنا عليهم ثوره، وجبنا السي بودريقه وجبنا السي حسبان، دوزنا واحد لو كومول. ما عاوتانيش نبقاو نهرسوا بعضياتنا، نزيدوا شويه للقدام، الله يجازيكم بخير وشكرا. اسمح لي هذا هو اللي كاين بالنسبه لي. احترام ديونتولوجيكمون بارلون، ما يمكنش نهضر على الزملاء ديالي. هذا واقع. بحال واحد قبيله كان صيفط لي واحد الاخ ديالي، واحد صديق ديالي، واحد سكرين شوت في الواتساب، قال لي واحد السيد كيكتب مثلا في واحد البرنامج ما راه امين تيقطر الشمال عادل. باش واحد القضيه اولا انا ما نقدرش نهضر على ثاني حاجه. انا وعادل رسول هو يقول لك ان العلاقه خاصه.
سيتادير ملي كتكون شي ملاحظه عندي عليا ولا هو عنده عليا، تنهزو التليفون تنهضروا مباشره في وجه بعضياتنا، وما كاينش قطروا الشمع على بعضياتنا باش هذا يقلب على البوز هنا ولا يقلب. هادشي مساله ما كايناش. معنا على الخط مباشره سي عادل السراج مساعد مدرب فريق قناة بركان، سي منير الجعواني. سي عادل السراج اهلا بك. اهلا بك خويا امين، اهلا بالمستمعين الرياضيين. شكرا انك وافقتي تكون معنا. سي عادل، انا انصف بان بركان انهزم واقع النتيجه تقولها، ولكن تنظن بانه سقط في المباراه الفخ، لان تصور المقابله بينالتي تضيع وكثر من 8 المحاولات ما تيعطيش بان بركان. كنظن بانهم كاين انت لعبتي كره كثير ثاني كثير، هو ذاك الماتش اللي اللعابه ما كيعرفوش راسهم حتى مالهم، يعني داروا كل شيء وما قدرتش تدخل لهم كره الشبكه. بطبيعه الحال انت امين كنت انسان اللي قريب في الدومين وانت الكوليسور كتعرف فعلا ملي كونتي غاط ويعني وماشي اوكازيون نت كنقولوا نت سي نت، لان كيكون لاطاكون هو لو غارديان بيت لا ريسيت صاري واكثر من البينالتي ما كاينش، اكثر من البينالتي ما كاينش. انا ما هضرتش كاع بينالتي عادي، بينالتي نخليه ولا بينالتي، وكنقول لك ليزوكازيون اللي كنا فاس مع الغارديان فاس في كورنير على الاقل واحد 6 على الاقل واحد 6 على الاقل واحد 6 على الاقل. وهذا داك الشيء اللي كنقولوا حنايا، حنا ما نلقاو اللوم على حتى شي حد. هذا الشيء بحكم التجربه كيف ذكرتي قبل امين، بحكم التجربه ديالي كاينين دي ماتش اللي تيكونوا بحال هكا، غير هي لا ديفيرونس ما خصهاش تكون في شي ماتش دي ماتش ديسيزيف. اكزاكتومون هادي ماتش اليميناسيون ديريكت كيكون صعيب فيها، كتكون كنضيع بزاف، ما كتكون صعيبه. يعني هادو هما اللي ماتش اللي خصك تكون 100% في كل شيء خصك تكون. مي حنايا الحمد لله حنايا دابا انا عندي بركان ديجا عندنا دي سيناريو بحال هذا. النسخه الماضيه كانت مع جينيراسيون فوت حتى هي 3 كان عندهم نيكس قال مالوريزمون كان عندنا حتى ديال فيتا كلوب ان غرو مورسو هذيك سون ديسكسيون 2-0. انا بحكم يعني القرب والخدمه ديالي مع هاد الناس ومع حتى تيجوني مع اللاعبين مهمه. انا عارف كيف كنقولوا، انا عارف هاد اللعابه ما كنبغيوهم كنلقاوهم. نعم كنتمنى الله ريسي تكون معنا صافي. هذه كنتمناو كاملين كجمهور كمحبين كمغاربه. انا نرجع معك للسيناريو. السيناريو الصعيب في هاد الجوج سي هو خصك تماركي وتبقى اعصابك بارده الا ماركيتي، وتزيد تماركي وتخاف وتزيد اعصابك بارده باش تزيد. ولكن واش هاد الشيء شنو الخدمه اللي درتو باش تحضروا لي؟ لان راه ماشي ساهل. 2-0 نتيجه صعيبه وخصك ظهرك تحميه الى غيره من الاشياء. بطبيعه الحال راه ديجا انت اونكيسي 2-0 والسيناريو اللي ما بغيناش وما خصوش يكون. رغم ان الفوت ولا ما كضربش كاين، ما خصكش كيف قلتي ما خصكش ما تفكرش كاع مجرد التفكير. يعني خص لا ترونكيليتي وخص العقلانيه. عقلانيه ان ماتش حنا اونكيسي خصنا 2 بيت، ولكن راه 2 بيت يقدروا يتماركاو في الاول يقدروا يتماركاو في الاخر ما عرفناش. دونك شويه علينا با دو بريسيبيتاسيون. حنا اوني كالم. هذه هما لي كونسيي تاع كالم وماشي كالم وماشي نديرو نيمبورت كوا. خصنا نكونوا كالم، خصنا نكونوا جوست لي باس، خصنا نكونوا حتى في لي دريبل تكون عندنا لا ريوسيت، ملي نديرو لي سونطر يكونوا مزيانين، خصنا نديرو لاطاك بلاصي، خصنا نلعبوا او سون. بزاف الاشياء هادو هما لي كونسيي اللي تعطاو. حتى هاد 2 جور ولا 3 جور اللي خدمنا حيت ما وصلناش بكري، راك عارف بان 2 حتى 3 باش كان عندنا لو فواياج يتو خدمنا توسكي تاكتيك. مي سيرتو هاد الاشياء اللي ركزنا عليها ما خصناش نزربو، ما نطيحوش في هذا الشيء اللي قلتيني ذكرتي انا، نزربو ونديرو نامبورت كوا ابري نغيبو كل شيء. نبقاو كام وبشويه وان شاء الله باذن الله اين فوا غادي نمشيو وغادي نماركيو ديك الاول غيولي الماتش ساهل علينا، غير ما نزربوش. من بين الاشياء الملاحظه عندي في بركان انا كنتبعو مزيان الفريق تعجبني، هذا واقع باش ولكن لاحظت بانه الان ولات لاكلي ديال التسجيل هو لابا. تراجع الاداء ديال تراوري ما عرفتش علاش، هذاك اللاعب البوركينابي. ثم لا حمدي العشير ولا اللعابه كتلعبوا مره على الاطراف ما بقاوش كيبيركيتو بزاف جيت بوطو، يعني نساو الدور ديالهم التهديفي. هذا احساس عندي ما عرفتش واش نتوما ذكرتوهم بهذا الشيء هذا. ثم حتى في لي بالاريت اللي كانت القوه ديالكم اللي كان كيمشي لها عزيز ودايو
يوسف وهاد اللاعبين وكذلك اللاعب ميليو تيران مشى لي اسم ديالو اعتذر لو كابيتان الميليو تيران الميليو ديفونسيف العربي الناجي. وهاد الناس بان لي بحال تقاعسوا على الادوار الهجوميه. واش ما عندكش هذا الاحساس بان اولا وقع لهم شويه اولا عولوا اكثر على لابار على اللاعبين؟ نعم لا خويا امين بالعكس، الا رجعنا غير لي 3 ماتش لا سيري ديال لي 3 ماتش اللي درنا 2 ماتش 2 كرو ماتش درنا مع الرجاء والوداد. راه انت شتي ولكن راه كان لاباكوجو هو كلمه السر، ما كانش شي واحد اخر. متفق معك ولكن الماتش الاخر اللي كان مع طنجه متفق معك، ولكن لاباكوجو راه كنشوفوه ملي كتجي عنده الكره ما كنساوش لو طرافاي اللي كيديروا الناس اخرين. راه كنكومبينيو كنمشيو من لي كوتي كيكونوا لي سونتر، راه ماشي كنديروا لو جو ديريكت وكنتسناو لابا بوحدو يتضارب على دوزيام بالون ويمشي. لا بالعكس، الناس اخرين اللي كتخدم من اللور وكتبريباري ليه. سي فري ان كونتر ان الحمد لله ما عندوش مشكل، طول الادفيرسير كيعرف كيفاش يبروتيجي البالون وكيتسنانا، ولكن راه كاينين الناس كيخدموا بزاف اللور. هو يدوز عليهم انا مازال الكلام هو يدوز هاد الناس. واش الناس نساو شويه الادوار ديالهم الهجوميه؟ ما شوف كيجي هذه كينافس كيجي واحد الوقيته واحد الماتش كتكون سي بلي اللي جوار اللي كنعرف سي بلي ليكيب اللي كنعرف كتكون كتوقع ولكن اين فوا كتبدا تونشيني كتبدا لا ريسيت صافي كتبدا. وما نساوش هذه راه حقيقه، حنا ما كنقولوهاش وما كنذكروهاش، راه حقيقه. راه حنايا خويا راه لعبنا 30 ماتش دابا 30 هذا الموسم 30 بلي ماتش لي جروب اللي لعبنا ديال السنه الماضيه اللي لعبنا هذا العام وبلا كوب دي طرو اللي مشينا حتى الفينال لعبنا 5 ماتش بالماتشات الشامبيون اللي لعبنا جيت كما 13 ماتش. شوف كنقول لك 30 ماتش افيك ان ريكتيف ريدوي. ما كنقولوش الكبار عندهم البونتوش هو امين هو بحال لو بلون ا بلو بي عندنا ايفيكتيف ريدوي. حنا ما كنتخداوش وما كنقولوهاش مي سي لا رياليتي هذه. الا بغيتي تلعب الا كوب دافريك الا كوب دي ترون اي شامبيونا راه نتوما عارفين شكون كيلعب في المغرب هاد الاشياء وعارفين نتوما ليفيكتيف اللي كيكون عندهم نتوما راه عارفين. احسن سيناريو كتوقعوا لهاد المقابله السي عادل؟ سيناريو من ناحيتاش خويا امين؟ احسن سيناريو اللي تبغي انت كيبقى الله سبحانه وتعالى ارادته فوق الجميع متفق معك لا تناقش. احسن سيناريو اللي انت تبغيه بالنسبه لهاد المقابله هذه اللي غيكون سيناريو بيرفكت. انا غادي السيناريو اللي بالنسبه لي انا هو ان شاء الله باذن الله 10 دقائق الاولى نكونوا ماركين. من بعد صافي راه غادي تشوف اين كيب واحده اخرى. ما نقدرش نقول لك لو سكور من بعد مينيت نماركيو، ولكن نماركيو افيك مانيير. ماشي نماركيو بغيت نماركيو افيك مانيير، بغينا نديرو ان بون اون تانك ماتش نكونوا حاضرين في ليديال حنا ناخذوها ونمشيو سميتو هذه نمشيو او سول حيت هاد ليكيب اللي لاعبين قدام صعيبه في السماء صعيبه في السماء. الا مشينا تهزينا الكره في السماء امين صافي اوني مور حطينا لهم الكره اوصولا امين. ما نكذبش عليك غادي نعذبوهم غير ما نتقلقوش وما نزربوش. هذه هي اللي كاينه. ومن بعد التوفيق ديال الله عز وجل. هادشي اللي بغينا التوفيق ان شاء الله يكون، وبغينا الجمهور حتى هو يكون كثير ويجي يعرف بانه راه تيكتب التاريخ ديال هذا الفريق هذا. ما ينساش الجمهور البركاني التاريخ والاسماء التي تقول في الازليات هي موجوده لا احترامها، ولكن التاريخ الحالي كيكتبوا الجعواني مع عادل السراج والدراري اللي معاهم دابا لاباكوجو وحمدي وعبد الصمد المباركي والعزيز والناجي وهذا الجيل اللي كاين تا هو تاريخ كيتكتب. فساعدوهم على التاريخ، وهذا هو اللي غادي نقول ان شاء الله. خاص يساعدوهم يدخلوا الجروبات لان اللي نهضر كان جميع المقومات باش يقدروا يمشي بعيد في هذه المنافسه. سي عادل يمكن عندك شي ميساج في هذه القضيه هذه؟ عندك شي ميساج ولا شي رساله؟ تفضل. بطبيعه الحال شوف انا هذا بركان جاوبت معاهم مده سنتين كان بعثتي التليفون على عادي يمكن سمعكش مزيان. تفضل. قلت لك هاد الناس هادو الناس ديال بركان كنعرفهم. يعني لعبت مع الفريق واحد مده موسمين ونص وعرفت بان هذا الفريق هذا ماشي غير كلام اللي كنت تقولوا اي واحد. عرفت ان هذا الجمهور هذا امين كنلقاوه في المواقف اللي كتكون صعيبه.
وكاين امثله بزاف. المقابله ديال العوده مع جينيراسيون فوت، المقابله العوده ديال فيتا كلوب، الملعب مملوء الى اخره. حتى الكواليس اللي كتسبق المقابله كتلقى الناس كلها مشعونه، الناس كتشجع. هذا هو اللي كيعجبني في هذه المدينات، الناس اللي ماشي ملي تيتسناوك حتى كطيح، الناس اللي كيكونوا معاك اخويا امين. وانا عارف واش كنقول، راه لعبت في فريق كبار وكنعرف واش كنقول. الناس الحمد لله عندنا هذا السوتي هذا. بغيت ان شاء الله، هذه الاصداء دابا اللي كنسمع راه سي كومبلي صافي. التيران غادي يكون ان شاء الله عامر. بغيت يبقاو الناس يشجعوا من اول دقيقه حتى لاخر دقيقه، يبقاو يشجعوا ما يملوش، يبقاو ديما يبوسيو اللعابه، لان اللعابه راه حنا لعبنا الكره. اللاعب دابا راه غادي يدخل مسكين، راه خصك تبقى ديما واحد الدقيقه، راه ما تصدقش لينا باس. وتا لعاب انا تنقول للجمهور راه تا لعاب ما كره يكون مزيان ويربح ويدير بريم ويتشهر، راه جميع اللاعبين يدير الرغبه ديالهم. نعم متفق معك. غير هو ملي كيكون هذاك النسوتيه وكتحس بهذيك لا موتيفاسيون وهذه وتيزيدك، وملي كدير شي اكسيون كيصفق ويزيد، صافي راه كتولي انسان واحد اخر وكتبغي تزيد. وهذا الشيء ان شاء الله اللي غادي يكون غدا باذن الله. فهذه بغينا يكون عرس كروي ان شاء الله، لان الناس ديال بركان كيستحقوا افضل ما كاين. نعم، شكرا سي عادل، شكرا وبالتوفيق للفريق ديال بركان. شكرا سي عادل، شكرا عادل سراج. نرجعوا للمكالمات قبل ناخذوا منعم المقدم ومواضيع الساعه بعد قليل. ناخذوا مكالمه. الو السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا، الاسم والمدينه؟ حسن عبدي. نعم، حسن عبدي من تنغير. اهلا سي حسن ومرحبا بالناس ديال تنغير، تفضل. شكرا جزيلا، تنتابعكم دائما وتنشكركم على هذه التحيات ديالكم. مرحبا. فقط كمشاركه، مشاركه يعني اسمح لي واخا نركز على الامر ديال 30 مليار. ديال 30 مليار؟ 30 مليار اللي تقدمت من طرف سميتو 20 الجامعه. ما تقول 20 ولا 20 ياك 20 ما تقدمش من طرف الجامعه، ما تقدمش. توضحات الامور. هذه كانت الدوله هي اللي ساهمت فيها في اطار ديال انها تكلفت بتنظيم الشام، ثم تكلفت بتقديم مؤتمر ديال كره القدم النسويه وغيره من الاحداث، وما خدات حتى شي ريال من عند الاتحاد الافريقي. هذا هو اللي كان شرحها احمد. انا ما تنقولش هادشي كنقول راني موافق معاه، راه انا ما تنقولش هادشي، عطيتك الشرح ديالو، ما تنقولش هادشي راه زوين ولا خايب. باش نقول لك تفضل. نتمنوا التوفيق لكل الفرق المغربيه المشاركه بطبيعه الحال. هذا الشيء السويد دار، ولكن مزيان انه يعني الجانب ديال تنهضروا على الجانب الاخلاقي اللي كاين تنشوفوا الجوانب غير الاخلاقيه اللي كاينه في الرياضه المغربيه، كره القدم المغربيه. يعني واحد الامر اللي هو مرتبط بالاخلاق العامه، يعني كاين واحد الازمه يعني عامه في البلاد، يعني هي اللي اثرت على هذاك الشيء. التربيه والتنشئه اللي كاينه يعني تنشئوا عليه واحد العدد من الناس هي اللي اثرت فيهم وادت مثل هذه السلوكات اللي جينا نشوفوها. نتمنوا انها تغيب على الملاعب ديالنا، ولكن مؤسسات اخرى اللي هي الدور ديالها كان غائب في المجتمع ديالنا اللي تراجع الدور ديالها هو اللي ادى لمثل هذه النتائج. نعم، يعني مثلا المدرسه اللي ضرب المنظومات التعليميه، ضرب هذه الامور كلها اللي المؤسسات المجتمعيه هي اللي ادت لنا هذا. نتمنى ان شاء الله انه يتجاوز هذا الامر هذا. ثم يعني الفرق الوطنيه انها تخدم على التكوين، راه ديما تلحوا عليه. ونشكركم على هذا الامر هذا ديال التكوين. نعم، راه ما يمكنش انه ثم انه المناطق الهامشيه والمناطق النائيه والمناطق القرويه راه فيها كفاءات وفيها يعني في جميع المجالات، فيها يعني مواهب عطات الكره الوطنيه يعني وما زالت غادي تعطي. يعني لو كان غير كاين التركيز عليها وكان فيها الجانب ديال البنيات التحتيه والبنيات الرياضيه تخدم فيها وتكون فيها، يعني راه غادي نستافدوا اكثر واكثر. وتحيه لكم. شكرا. مرحبا. تذكير بسؤال حلقه اليوم للفوز بكتاب الاسطوره خاص بملحمه الرجاء في كاس العالم. من هو اخر لاعب سجل للرجاء في منافسات النسخه الماضيه من كاس الكاف؟ اعيد، من هو اخر لاعب سجل الرجاء منافسات النسخه الحاليه او النسخه الماضيه من كاس الكاف؟ النسخه الماضيه من كاس الكاف اللي فاز بها الرجاء وضد اي فريق. كونوا كثار شاركوا معنا في المسابقه. ناخذوا معنا مكالمه. الو السلام عليكم. السلام عليكم خويا امين. مرحبا، الاسم والمدينه؟ خويا معك ياسين من هولندا. تفضل سي ياسين. كذا خويا امين بخير. الله الله يخليكم. الناس كتعطيني الجواب. سمح لي اللاعب الاسم ضد اي فريق. راه تنعاود السؤال.
اسم وضد اي فريق. تفضل الاخ ديالي. خويا امين، بغيت نهضر معاك على قبل الكره المغربيه جينيرالمون، ماشي على قبل الرجاء ولا الوداد ولا الجيش. واش ما كيبانش لك هذوك الفرق الصغار حتى هما باغيين يضيعوا الكره المغربيه، حتى اللاعب اللي بان عندهم كيعيطوا للرجاء ولا يعيطوا للوداد ولا يعيطوا للجيش ولا يعيطوا للمصريات ديالهم باش يبينوه ويبيعوه. عادي هذه في العالم، هادشي في العالم لعاب تيبان تيديو الفرقين الكبار ديال البلاد. يا وليت كنشوف الكره عندنا في المغرب ولات بحال المصريه ولا الالمانيه. في واحد الوقت كانت الاهلي والبايرن، كان بوندسليغا بان لعب سيمانه جوج بايرن ميونخ، مصر بان لعب جوج الاهلي المصري. وهذه الطريقه ولا السياسه اللي كيبان لي المغرب غادي فيها. وفهمتي، وزيدك واحد الحاجه اخرى اللي كتزيد الضرب في القلب كاع مزيان، ما كاينينش هاد اللعابه اللي كيضربوا عليهم اللعاب. هاد الفضيحه اللي وقعت بين الرجاء والوداد، لا هذا خصو تزيد تعجن الرجاء والوداد تعجنهم كاملين، بحال واش يعطيوك لعاب واحد مقاد تقول هذا اللعاب نتفرج فيه نخسر عليه 30 درهم ولا 100 درهم شي التيران. كتلقى كيدري دريبل ولا جوج. وعبا زيد تسمح لي على هذه الكلمه هذه، ولا الكره ديال المغربيه كيسيروها البراهش، حيت دابا هذاك الفيسبوك ما كتعرفش شكون اللي وراك ولا شكون هذاك الشخص اللي كيتحدث معاك. واش دري عنده صغير، دري صغير، واش واحد كيفهم في الكره، واش واحد عمره مشى للتيران وملي جات فمو كيبدا يقولها. والدراري فهمتي، يا انا غادي نهضر لك عاوتاني نزيد نخصص لك بحال دابا مثلا الرجاء، انا رجاوي كيجي يشوف فيسبوك هذا كيشرق، هذا كيغرب، وهذا تابعينه بالجيمات، هذا تابعينه باللايكات. فهمتي، كتلقى الرجاء والوداد ماشي وداد، نعم، والجيش ماشي الجيش. فين هي كوريا كنا كنتفرجوا فيها؟ فين هي مات الجيش؟ كتلقى البطوله ها الجيش ها الرجاء ها الماس ها اكادير ها كيقاتل. دابا يا شنو نقول لك، اللي عنده شي شكاره، اللي عنده شي مليار ولا جوج كيجي يبيضهم ولا يجي يبزنزهم. لا شوف، بيضهم راه تبيض الاموال راه ماشي واش تيقولوا دابا. شوف الله يخليك، تبيض الاموال راه هو كتمشي تلوحها بشي حاجه اللي هي قائمه بذاتها، يعني ان فون، حائط، دار، قهوه، ما عرفت شنو، مشروع. راه في كره القدم راه متعجه مضمونه. يا هادشي اللي بغيت نقول لك انا، غير هو دونك الكلمه تبيض الاموال ما عندها علاقه بكره القدم، ما عندها علاقه. غير جات في لوسونس ديال الهضره، غير هو كيبقى في الحال. الكره المغربيه انا سمعت افكار ما عرفتش الفكره اللي بغيت تكون. يمكن بغيت تقول لي بانك انت ما عاجبكش الكره المغربيه دابا لان هادشي ما يمكن. هذا هو اللي بغيت نفهم، لان ما فهمتش مزيان. كنلعبوا بالفوق العلوي والفوق السفلي اكثر من اللي والمصريه. بغيت تقول الناس تهضر اكثر من كتلعب. واخا ستي، شكرا، تبارك الله عليك اخويا. كتهضر على اكثر ما كتلعب. شكرا، ليله سعيده، شكرا لك. ناخذ مكالمه. انا كنتصل بمنعم، الله يخليك منعم، اكتب شي مكان ولا شي حاجه فاش الريزو، ولا تنتصل بك عندك مشكل في التغطيه. ناخذ مكالمه. الو، السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا، الاسم والمدينه؟ سامي دوزي مدينه اسفي. نعم سيدي. اخويا نتكلم على ما عطيتينيش الاسم ديالك، ما سمعتش مزيان الاسم ديالك. سامي من اسفي. تفضل سي سامي. العفو سيدي. نتكلم على المباراة اللي جرت بين اولمبيك اسفي ونادي الكوكب المراكشي الاحد الصارم. وبغيت نتكلم على الاعتقالات اللي تم المنصرم تماما. بغيت نتكلم على الاعتقالات اللي تمت من طرف من احد جماهير المسفيويه، 5 اشخاص اللي تعتقلوا خارج الملعب. نعم. واتهموا بتخريب الملعب، مع العلم انهم تعتقلوا قبل من متجر المباراه خارج الملعب. على اذا انا ما عنديش معطيات ديال هادشي هذا باش انا ما عرفتش. انت اقول انا ما عنديش معطيات. بلاتي الله يخليك، بلاتي الله يخليك. انا غير بغيت نتكلم على هذه القضيه. دابا انا على حسب اللي عرفت، لا ماشي تكلم هذه القضيه بدون معطيات، ما يمكنش. انت ما عندكش انت كتقول على حسب انت شنو بغيتي. نعطيك مثال. دابا انا هز التليفون ونعيط نقول لا حبس، انا راه هذا على حسب ما رشقاتش لي هادشي بمحاضر كيدار، محاضر بالمسائل. كنظن بان هذوك الناس راه عندهم الناس اللي تقدر تدافع عليهم على حسب المحاضر اللي عندهم. فاسمح لي بالنسبه لي هذا الميساج ما يمكنش يمر، لان هذا كنتكلم عليه القضيه اللي هي حساسه عندها علاقه بالناس تعتقلات. انا الا كانوا مظلومين نطلب الله سبحانه وتعالى بانه يفرج عليهم. هادشي اللي نقدر ندير.
شي نقدر ندير. اما انا تقول لي لا راه ما كايناش، لا اسمح لي ما عنديش انا معطيات باش نقول لك تقول لي انت ما كايناش مثلا. لا حيت انا كنت لا بلاتي انا ما عرفتش واش كنتي. انا الان كتهضر معايا انت ورا التليفون، ما عرفتش واش سميتك اصلا سامي، واعتذر على هذه الكلمه هذه. انا تنقول لك غير انا كنفسر لك شنو هو المعطى. انت بغيتي تدوز معايا في المباشر، لو كنت انا اللي اتصلت بك وقلت لك لا انت شاهد عيان وعندي المعطيات بانك انت شاهد عيان، انا ذاك مرحبا. اما انت اتصلتي بيا بهويه مجهوله وكتقول لي لا كذا كذا، فاعتذر، ما يمكنش ندوز هذا النوع من الرسائل، اعتذر. مرحبا. واش كتفهمني اش كنقول لك وما كتفهمنيش اش كنقول لك؟ تماما فهمتك 100%. كنهضر معك انا بلا باقه وبكل موضوعيه، بغيتك تفهمني بعقليه رزينه وبعقل هادئ. انا محمد امين حامد كمقدم برنامج، لو كنت انا اللي اتصلت بك وقلت كذا وكنت شاهد عيان وعندي هذه المعطيات، غنخليك تدوز على مسؤولياتي الخاصه وعلى مسؤوليه القناه. ولكن انت كتصل بيا، انا الهويه ديك بالنسبه لي مجهوله. عندنا علاقه واحده دابا هي البرنامج في اطار الخط. قلتي انا سميتي سامي، لو بغيتي تقول لي انا سميتي عبد الله تقولها مثلا، وتقول لي يا ودي كاين، واش فهمتيني؟ وبالتالي عندك شي موضوع اخر خاص باولمبيك اسفي، او عندك ملاحظه مثلا. دابا انا نسولك السي سامي، انت محب لاولمبيك اسفي ياك؟ واش هذيك الاحداث ودوك اللافتات تعجبوك؟ لا ما عجبونيش وانا ما كنأيدش هذاك الشيء وانا ضد هذاك الشيء. ولكن انا هضرت غير على لا خلي دابا هذوك اللي كان مظلوم. اتمنى من الامن انه يتوخى ويتقصى، والناس ديال القانون، الناس ديال الضابطه القضائيه يتوخاو الحذر ويتوخاو التدقيق في التحقيقات ديالهم، وانا اثق في ذلك لانه غادي ياخذوا المعطيات ديالهم. وانا كذلك يا اخي الكريم. نعم. ومن هذا الوقت كنحيي الفرق المغربيه اللي مشاركه في المسابقات القاريه. شكرا لهم مسيره طيبه ان شاء الله. شكرا ليله سعيده، تبارك الله عليك. منعم المقدم خارج تغطيه ما منفاش المنعم، اتمنى كل مانع خير. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا، اسم المدينه؟ اخويا امين يوسف من فاس. اخويا تفضل سي يوسف. الله يكبر بك اخويا امين، توحشناك اخويا باش نتواصلوا معك الحبيب. مرحبا. الله يطول عمرك اخويا امين، مده طويله فاش ما تواصلنا معك. اهلا سي يوسف، شكرا لك. الله يكبر بك، راك عندي عزيز وغالي اخويا، سامحني الجميع خليت حطيتك راك عسل اخويا يعني يوسف. ديال الكيت لا اخويا مباشره بالتليفون اخويا امين. تفضل نسمعك مزيان، تفضل. دابا مزيان اخويا امين. كنسمعك، تفضل سي يوسف تفضل. الله يكبر بك. بغيت نتناقش معك شي شويه على الفريق المفضل ديالي، فريق المغرب الرياضي الفاسي. اخويا امين هذا الميركاتو ديال التشتويت تقريبا المغرب الفاسي واحد 10 اللاعبين اللي تيقفوا بحالاتهم، ما كانش يكونوا الطموحات ديال الجمهور ديال فريق المغرب الرياضي الفاسي. يعني دابا تقريبا المغرب الفاسي جاب تقريبا واحد 10 ديال اللاعبين. تعرف دابا اللي جاب دابا ربما لاعبين اللي عندهم تجربه، وكاين اللاعبين اللي مازال يشوفوا ربما واحد اخر لاعب سلام من فريق الشبان ديال فريق الرجاء البيضاوي معار ديال السنه، وجابوا واحد اللاعب بالقصير تو تيقولوا لاعب جاي في المستقبل، لاعب شاب. ولكن دابا تنشوف اخويا امين دابا فريق المغرب الفاسي يعني كان مستير ربما تنشوفوا الناس اللي خدامين ربما الجامعي وسميتو المدرب هشام ادريسي. هذا الشيء ربما شي وحدين مختلفين بعضياتهم، شي باغي شي ما باغيش. يعني تنشوف وفريق اللي تشوف هذا كذا المنظومه ما تنجحش، يعني خص يكون واحد الحب الفريق كلشي انسجام بيناتهم بين المدرب والمسيرين وبين المدرب. يعني دابا اللاعبين ادريسي هو اللي جاب هاد اللاعبين، ادريسي هو اللي جابهم. نتمنى ان شاء الله. انا بالنسبه لي سينا هو كاين فتره الميركاتو، وهذا بالنسبه لي ادريسي جابهم. ما عنديش تفسير اخر. اللي كانت انا واخا يكون ماشي هو، راه هو وافق عليهم، ما كاينش فيها نقاش. وافقت عليهم اذا انت اللي جبتيهم. ولكن اخويا امين دابا ادريسي ربما كان ربما واحد القناه بلا ما نسميها، ربما خرج واحد التصريح قال لك المغرب انا ما قدرش يطلع. يعني انا ما سمعتش التصريح هذا، واذا كان ادريسي كيقول هذا السنه ما غيطلعش فكنظن بانه ما عارفش المهمه ديالو. هي واحد الناس المستمعين ربما الانسان ما تخرج في الاعلان في الرياضيه جميع القنوات ولا في الاذاعه ولا في الراديو يخرج يصرح بها. الجمهور ديال الفريق المغربي يعرف بان المغرب ما كانش يطلع مثلا. ولكن تنشوف دابا انا ما تظنش بان ادريسي غيمشي تما باش يتخلص. انا ادريسي عارف بان الجمهور ديال الماس كيتسنى الطلوع، ما كيتسناش حاجه اخرى. ما اخويا امين المغرب راه حنا مدينه فاس تعيش واحد الحاله في مدينه فاس. غادي نقول لك اخويا امين راه خصك تجي تشوف ودير واحد الدويره في مدينه فاس وتشوف مدينه كي تعيش. يعني كل حاجه كل نقاش اللي في الصباح في المساء
يعني في العشيه الحدث على الفريق المغربي الاساسي. نعم. يعني واش ما يطلعش شنو اللعابه اللي جابوا هاد اللعابه اللي جابوا مديح اللي جاب هذيك اللعابه ربما حشوا ما يهزوا التنظيم المغربي الاساسي يعني شي لعابه. يعني تنظن دابا الادريس الا كان خرج بهذا التصريح هذا يخرج في الاعلام. لا ما تنظنش مثلا انا ما عمري سمعته قال التصريح وما اظن بان الادريسي ساذج باش يقول التصريح هذا بهذه الطريقه هذه. انا نتمنى خويا امير الادريسي تنحترمه كندرب في وسط البطوله لا في القسم الثاني ولا في القسم الاول. نتمنى ان شاء الله حنا دابا كجمهور حنا غادي نستندوا في هذا الرتول وتتعرف اخويا امير في هذا الرتول المقابله ونقصد يعني ما تبقاش يعني اول مقابله تكون مع الاتحاد في دقيقه المقابله ما تكون سهله يعني تلعب بين القصيري مقابل الرتول عندهم هنا في فاس دابا عندنا واحد 9 المقابلات هنا في مدينه فاس. نتمنى ان شاء الله نستغلوا هذه المقابلات هنا في فاس يبقاو الناس خارج مدينه فاس وتنتمنى ديك الاختلافات اخويا امين زيد في المكاتب ديك الحرب داك الشيء حنا بغينا الفريق يطلع يكون واحد الفرحه مدينه فاس وتنتمنى اخويا امين حتى باش ما نطولش عليك اخويا. شكرا ليلة سعيدة صديقي العزيز شكرا لك. ناخذ مكالمة. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا الاسم والمدينة. معك عبد الرحيم من اخويا امين. اهلا سي عبد الرحيم. الله يحفظك تحية لك وتحية للناس اللي يستمعوا. شكرا تفضل. بغيت الله يحفظك نهضر على الأندية إن شاء الله اللي مشاركة في الكؤوس الإفريقية. بالنسبة للفريق ديالي فريق الوداد كنتمنى إن شاء الله حد سعيد وأنا متفائل إن شاء الله في هذا الماتش لأن ما قدموا شي حاجة مزيانة. نعم إن شاء الله. إن شاء الله شي والله لا غيربحوا إن شاء الله هذا الماتش. علاش؟ ولما لا؟ لما لا؟ حيت الوداد عارف هذه الفرقة فهمتي؟ ولا معاه قرب الفريق تا هو نعم. ملي كان مع الترجي ولعب بزاف مع الفرقة. نعم. نتمنى لهم إن شاء الله انتصار وتصدروا المجموعة إذا جابوا انتصار إن شاء الله يكون مزيان. إن شاء الله. شكرا تبارك الله عليك. شكرا. بعدك شي نقطة تفضل. الله يحفظك. على جبريل الماتش صعيب هو اللي عندنا غير بركانية خويا. نعم. الماتش صعيب هو اللي عندنا غير بركانية. واتحاد طنجة كذلك. مازال اتحاد طنجة شوية عرفتي حيت 0-0 إلا ما كان اليوم بيت ما كانش ما بيت غتولي معطيات اخرى جبريل نهضر بركانيه خاصك تماركي ثلاثه وما يتماركاش عليها. هذا هو المشكل اللي عندنا نهضر بركانيه. نعم. نتمنى واحد السعر للفرق ديال المغرب وتشكر خويا امين. شكرا ليلة سعيدة تبارك الله عليك. شكرا لك. نقراو الاراء. بغيناك تجيب لنا السي اسامه لقات 3 المرات انا ما كرهتش انا ما كانش يكون معايا كاع. اهلا صديقي عزيز عبد الفنيدي. تحيه الحاج عبيد والفينيش راه باقي مستمر. السي محمد امين جاوب حمزه طنجه صيفط اكثر من 50 ميساج على الاقل على فريق اتحاد طنجه على راسي وعيني يا خويا. اخي امين علاش مباراه جميع الفرق الوطنيه في الكؤوس الافريقيه في نفس التوقيت؟ اتحاد الافريقي هو من يبرمج. سلام خويا امين. سول المدرب حسن رابشا. المدرب حسن ما بقاش معنا. شنو الطريقه اللي غيلعب بها اتحاد طنجه غدا ان شاء الله؟ سي امين علاش ما اتصلتيش بطالب يقرا لنا اخبار؟ اتصل طالب ولا يجيب تليفونه كان خارج التغطيه. طريقه كنتوقع من اتحاد طنجه غادي يلعب بنفس الطريقه اللي لعب بها لقاء الذهاب وغيلعب في الظهر ويحاول يضعف يلعب شويه على الصعود ديال الاظهره اللي هو حمدي ركاز وكذلك اللاعب المصري اللي كان كاريرغوش غيلعبوا على كما داروا في لالي. كنظن بان دارس القضيه مزيان عبد الواحد بن القاسم مع عبد الرحيم طالب كانوا دارسين المساله وإلا لعبوا عليها يقدروا يغفلوا هدف لفريق اتحاد طنجه. لما لا يصعب المأمورية على فريق على اي الى تماركت اتحاد طنجه هي الاولى او لا ماركت زمك وعاد اتحاد طنجه غادي يولي لقاء اخر غتولي معطيات اخرى غيولي تصور اخر غادي يولي لعب اخر وتكتيك اخر لهذه المقابلات. منعم مقدم خارج التغطيه ما مولفاش المنعم انه يخوي بينا اولاد في التليفون بالعالم. منعم ماشي من النوع يا طفروا التليفون يعني بدون قصد يا وقعت له شي حاجه يا لا قدر الله مشى له التليفون وهذا ما لا اتمناه خويا منعم يا في بلاصه اللي ما فيهاش تغطيه كافيه. حنا كنحاولوا نتصلوا بمنعم بالمقدم. الو السلام عليكم. مكالمه اخرى. الو السلام عليكم سي حميد امين. مرحبا الاسم والمدينه. حسن من الدار البيضاء. تفضل سي حسن. كنشكرك السي امين على هذا البرنامج هذا وكنتمناو خير للسي منعم بالمقدم حيت ما كيجاوبش في التليفون. ما عرفتش ما مولفاش له. بغيت ندوي على نادي الوداد الرياضي. نعم. كنتمناو التوفيق لجميع الانديه المغربيه المشاركه في منافسه القاريه اولا ما بينها يعني بركان وطنجه والحسنيه يعني وفي مقدمتهم نادي الوداد كنتمناو ان شاء الله نهار قدام يرجع لنا بنتيجه ايجابيه. وبغيت ندوي يعني على الميركاتو ديال الوداد. نعم. كنا يعني جميع الجماهير الوداديه عامه كان كيتمنى انه
تستقطب حميد حداد اللي كيخاص واحد الخطط في الهجوم، ولكن يعني ما تاثرش الوضع يعني بعد العراقيل يعني من طرف الرئيس ديال الزمالك. وبالنسبه للصفقه ديال جبران يعني اللي كدار الضجه وهذه، فيعني احنا بالنسبه لينا يعني بالنسبه لزمار الوداد ما كانش دار الضجه. نعم. يعني بالنسبه لزمار الوداد اللي كتشوف كل شيء يعني مواقع التواصل الاجتماعي ما كانش داير ضجه، بالعكس حنا ما كناش كاع معاونين يعني من قبل ما كناش معاونين على جبران. يعني في حين انه النادي يعني اداره تقنيه واداره يعني مكتب مسير يعني تفاوض مع جبران بطريقه اللي هي يعني احترافيه مع النادي ديالو وهذه، وجابوا يعني غير واحد النقطه اللي كانت يعني الضخم ديال الصفقه، حيت دخلوا الرجاويه في الصراع داكشي طلع تمام. يعني الضخم يعني ملي دخل الصراع ديال هذه الرجاء يعني الضخم ديال الصفقه هذا هو. ولكن يعني حنا يعني نثنيو على الطريقه باش يعني دارت مفاوضات يعني بطريقه احترافيه. يعني النادي الوداد يعني بالتاريخ ديالو تفاوض مع الفرقه ديالو، ما تفاوضش مع اللعاب ولا التصريح يعني تفاوض النادي يعني احترافيه. يعني كنشكرهم. وداير اثر اللي هو يعني حمزه طاطي حتى هو اللي كان جا من طاس يعني وجا من كان في فريق سيدني حتى هو يعني كيبين يعني المستوى ديالو يعني كتنبه يعني قال بنزارتي يعني مزيان وهذه واخا باقي ما عرفوش مزيان، ولكن يعني قال راه عنده مقومات مزيانه. وسولنا عليه وحنا سولنا عليه مشينا سولنا عليه يعني الحسن ابراهيمي اللي كان كيضرب فيه شحال هذيك يعني دري مزيان. يعني بالنسبه لميركاتو الوداد يعني واخا يعني مهاجم ما جاش يعني ميركاتو مزيان يعني ماشي ما كنا مولفين يعني يجيبوا انتداب من اجل الانتداب فقط. يعني انتدبوا اللاعبين في يعني في خطط. وبالنسبه للوداد يعني عانوا في بريطوريا، ما كانوش صدقوا لهم الحافله باش يمشوا فيها يعني بعد تعاود الدراري شويه يعني يطلع لهم الدم شويه. اليوم يمكن هادشي عادي، المضايقات راه ولفوا على اللعابه الوداد، تنظن ان غيتجاوزوا هادشي وان شاء الله الوداد غيرجع بنتيجه مهمه. عقل كلامي والوداد انا كنحيي يعني اللاعبين ديال الوداد واداره التقنيه ديال الوداد خصوصا يعني مع بدري من الناس. يعني شنو قال واحد التصريح البارح يعني مع واحد الموقع الصحفي يعني قال لهم حنايا ما عندناش مبررات. نادي الوداد كبير، 5 سنوات الاخيره او 4 سنوات يعني مولف في شرك افريقيا، جالو وصال في افريقيا يعني ما عندناش مبرر. خرجوا معذبين نمشيو ما نلقاوش، ما عندناش ما غاديش نخرجوا قولوا لا راه حنا عيانين ولا يعني النادي الوداد عنده جميع المقومات ولا راه نلعب لا مباراه بزاف. يعني هذا الشيء ما كان حنا كنشكروا لا اللاعبين لا الاداره ما عندهمش هذا الشيء يعني ما كنتشكاوش وما كنبكيوش بزاف كما طريقه ما كنبكيوش يعني نلعبوا مباراه يجيو يلعبوا نهار 3 نهار 4 ما كاينش مشكل. يعني كنعقل واحد العام اذا كتعقل السي حميد امين يعني كنا في تونس كنا الترجي في الفينال وجينا ونهار 3 لعبنا يعني ما جيناش مضربين مشينا ديريكت مشاو ديريكت للفاز. يعني ما عمرنا غادي نتشكوا على هذه القضيه وكنشكروا يعني كنشكروا اللاعبين ديالنا واداره حنا كنشكروك على انك كنتي معنا في المباشر. شكرا لك، تبارك الله عليك خويا. وبغيناك تجيب لي محمد زايد ان شاء الله يلقى الوقت ويجي عندنا. يمكن هذه القضيه انه كيتشكي ماشي كيدق على ماشي فورسيمون كيدق راه قال راه هادو كيتشكاو راه كيدق واخا يكون نيت كيدق على ما هو المشكل. واش نقسم قيمه الرجاء ولا هذه؟ لا حتى حد ما كينقص في هذه المساله هذه. سؤال حلقه اليوم: من هو اخر لاعب سجل في منافسات النسخه الماضيه من كاس الكاف للرجاء وضد اي فريق؟ اعيد: من هو اخر لاعب سجل في النسخه الماضيه من كاس الكاف للرجاء وضد اي فريق؟ كونوا كتار باش تربحوا معنا كتاب الاسطوره. من انت كيتنعت الجمهور المصري المره؟ لم انعت اخويا الجمهور المصري اليوم. قلت هذاك الاعمال اللي دارت تما ارهاب، العمل اللي دار ارهاب. ما تقوليش حاجه ما قلتهاش ولا التاريخ يشهد. راه انت دابا اللي كدير الارهاب، دابا انت هذا تصرف ديال الارهاب. انا لا شيء وانا لم انعت احد، انا ما عنديش الاهليه لا القانونيه لا الادبيه لا الانسانيه باش نقول انت هذا ارهابي ودابا نصنف الناس. الاعمال اللي دارت واللافتات اللي تهزات هي ارهاب وتخريب وخروج على اي شيء عنده علاقه بالادميه. الاعمال اللي دارت في هذاك الملعب في ديك اللحظه وهذوك الناس يداروها. هذا كنظن بان الامور واضحه في هذا الامر ولا نقاش في هذه المساله هذه. دائما نعلنوا على الفائز بحلقه يوم امس اللي كان فيها السؤال ضد اي فريق خاض الرجاء اول مقابله في كاس الكاف في قبل دوري المجموعات. كان هو فريق نواديبو الموريتاني، والفائز كان هو الخليد الشقداني.
أعيد الفائز كان هو خالد الشقداني. سي عبد الرحيم انا ما نجاش التعاليق، الناس ما ياثروش ولن يخيفون في شيء. هذاك السيتي داز عفويا ماشي عفويا، انا كنت واضح معاه. انا معك الجيلالي، عبد القادر امين، كمال، عيسى، جوزيف، جويل، ما عرفتش كيفاش بغا يكون في التليفون امبوسيبل، ما عرف شنو هي الهويه الناس. لو كنت انا اللي متاكد من كلامه واتصلت به وقلت له الله يخليك عطينا الشهاده ديالك وناخذها في اطار شهاده مثلا معينه مسائل قانونيه تنكون داير مع الناس اليوم داروا دوك الاعتقالات الى غيره. اما نجي ندوز ميساج غير باش نبين لا، ومن يريد اعطاء تبرير لهذيك اللافته ولا ذاك العمل فهو مريض وله ميول للاجرام والعنف، اللي بغى يعطي تبرير لذاك الاعمال وديك اللافته. هذا رايي شخصي ولا الزم به حتى اوريزون تي في حتى من برنامج تكتيك. هذاك العمل وهذيك اللافته اللي تهزات وهذاك العمل اللي دار لا علاقه له لا بالانسان، ومن يتمن او يلقى له ويجد له مبررات فهو عنده ميول للعنف وعنده ميولات اجراميه ومريض نفسيا اذا كان بغى يدير هذه القضيه هذه. راك بعض المرات اخويا كديرها ماجد، اخويا ماجد هذه انا ما تنديرهاش. ملي تكون الانسان ما بغاش يتناقش معايا ما يمكنش شي نديرها، لان انا سمعت انا ما تنسمحش انسان كيهضر معايا يبقى لي انا كنعرفو ما مهتمش بكلامي. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. الو وعليكم السلام ورحمه الله. مرحبا، اسم والمدينه؟ يوسف من الدار البيضاء. مرحبا سي يوسف. اول حاجه طلقتي الخط وكنسمع الهضره ديالك على اللافته. الرسول عليه السلام قال دعوها انها نتينه، الفتنه كيقصد بها الفتنه. اكزاكتومون، واش الناس باغا دير الفتنه وكون وهذاك كون تلاقاو هذوك الناس بعضياتهم شنو يوقع؟ شنو الفتنه؟ شنو يموتوا وليداتنا حيت الناس كتضحك؟ لا هذيك راه ماشي ضحك، هذاك فتنه. لافته راه ماشي ضحك، الضحكه بالفم يقدر بنادم يضحك بفمه، يمكن لك يرفع لافته راه شي حاجه منظمه. اكزاكتومون. على كل حال انا ما غاديش نعقب على الاخ اللي كان كيقول احنا ما غنبقاوش نتشكاو ونديرو كيقصد بها الرجاء هكا، ولكن غنهضر انا على ربما غنخرج على النص اللي انت بروف في البرنامج. غنهضر على الانتدابات وغنهضر على واحد الحمله كدار على الرجاء، واش منظمه ولا غير منظمه الله اعلم. الانتدابات عطيني الاسم ديالك اذا سمحتي الاخ ديالي. يوسف من الدار البيضاء. تفضل سي يوسف. كدار واحد الحمله واش منظمه ولا غير منظمه، المهم من بعض شي وحدين اعلاميين كيدوزوا في الصباح الله يهديهم وكيقولوا الرجاء ما دارتش ما جابتش، وكيضربوا في واحد اللعاب اللي جابوه صافي يسهل عليه الله مع الرجاء الله يعاونو الرجاء، وكيديروا واحد لا كومباريزون مع واحد النادي واحد اخر وواحد الرئيس واحد اخر. ولكن ما غنقولش لك كنجاوب، اللي غنجاوب انا الرجاويين اللي كيكعاو وغنقول لهم هذاك السيد اللي كيتحامى على ديك الفرقه وكيجي من ديك الفرقه اخرى وكيقول لا دابا فلان هذاك راه عنده لا كومبيتونس وكيعرف يجيري الصفقات الى اخره، غنقول له انا جاب راه فلان جابو بمليار وفلان جابو ب 600 ولا اخر جابو ب 300 ولا اخر جابو ب 800 حتى واحد وخرج هذا العام زيرو لقب وما عنده حتى شي حاجه، وكتقمع في الرجاء اللي جاب اللقب وبقى غادا في جميع المسابقات ديالها. انا كنظن سي يوسف انا كنناقش معك. كنظن بان انا شنو المشكل عند الرجاء؟ هذا قال وهذا ما قالش. المشكل عند الرجاء هو ان الرجاويين سي يوسف انا اعتقد الرجاويين ما خصهمش ينساو. انا كنهضر معك والله الا سمعت رايك. تفضل. شوف الشرا ملي كيقولها شي واحد اخر في الفيسبوك ولا كيدير تدوينه ولا بالراس هذاك ما كيعرفو حتى واحد، وين كيجي انت في راديو جامع لك ناس على سي يوسف الا سمحتي لي تقدر سي يوسف الا سمحتي تقدر انا نثق بيا نظريه نقول لك ما هو لا قمع ولا كب حريه ولا حتى شي حاجه، هو فقط مهنيه انك تقدر تهز التليفون وتكلم في المنبر اللي سمعتي فيه هذا الشيء. وانا بالنسبه لي نهضر مع سي يوسف على حاجه واحده، هو انا بالنسبه لي انا سمعت قلتي رايك حتى الاخر، انا تهضر معك على حاجه واحده. ما العيب مثلا لنفترض بان الرجاء مثلا ما نجحتش في لي ريكروتمون في بعض اللاعبين، واش هذا عيب؟ انا كنسولك. ماشي عيب هذه واحد. ماشي عيب. جوج ماشي عيب. واش نناح مقارنه مع بوكو دو جوار سون دي ميليو اوفونسيف بلا ما نسميهم، واش نناح ما عندوش بلاصتو في الرجاء؟ لا كاينه. لا تناقش نناح في اول مقابله الى كري دي زوكازيون لعب 8 لعب 6 مشى اليمين مشى ليس اكسيتيرا. نناح الا درتي لي مقارنه مع اللاعب دونك هذا انا لا ابرر احد ولا نقول نناح ولا هذا ولا يديك ولا يخليك. انا تنسول الجمهور الرجاوي
وانت كرجاوي سؤال، واش كنتي كتسنى الرجاء اليوم في هذا المستوى بانهم كاس كاف دومي فينال هذا ويديو واش كنتي كتسناهم اليوم؟ لا ما كنتش كنتسنى هادشي. العام اللي فات نعم العام اللي فات راه كنا كنبكيو في الصمت، كنا نبكيو طيحنا الدموع. نعم طيحنا الدموع. نعم. انا راه بيني وبينك راه كانت الوقت اللي ما كنبقى نستحمل، ما كنقدرش ناكل. كنا صدمنا تقنعنا ولا كاع المرض داروه فينا، ولكن باش يجي واحد خاص واحد الحق، حيت واحد النهار تلاقيتي مع واحد الرئيس علي لا الله يخليك ما تشخص لي الحوار خليني معك انا في النيفو اللي تهضر انا وياك معاه الا سمحتي. الله يخليك يا سي يوسف اذا سمحتي، حيت انا ما غنديرش الملائكه ونبدا نقول كذا ونتسخر اللور وندير داك الخبث المهني، ما غنديروش. انا كيما ما نسمحش اللي غيغلط ليا في سي يوسف واللي ينتقد ليا سي يوسف، ما نسمحش واحد ينتقد واحد. الله يعطيك الخير، حيت قلتي لي عيط لذاك المنبر ديك الساعه انا كنكون خدام. ما كاين مشكل، تقدر تعيط، تقدر دير تخص واحد النهيره، تقدر تخص واحد النهير وتعيط وتعبر على الاحتجاج ديالك وتعبر على ما كاين هذيك تقدر ديرها. الناس اللي مهنيين وموضوعيين وكيعرفوا يختاروا الوقت بحالك، اختاروا الوقت اللي كيكونوا الناس خرجوا من الخدمه وارتاحوا وكلاو وشربوا وقدروا. انا ملي كنت خدام والله الا ملي كنت خدام في الراديو راه كنت كدوز مع الجوج، ما بغيتيش كان هذاك هو الكرينو اللي كان عندي. شكرا سي يوسف، والله الا فدنا وقت البرنامج. شكرا سي يوسف، شكرا سي يوسف. على ان ميساج نداء الاخوان كاملين كيتصلوا بي، الله يخليكم، الا عندكم مشكل مثلا مع تكتيك واوريزون تيفون محمد امين بامكانكم تحتجوا وتعطيو اي منبر ديال كندوي على المنابر. الا عندكم مشكل او شي حاجه ما اتفقتوش معاها مع اي منبر اخر كيف ما بغى يكون او اي سميتو، ففي تكتيك ما يمكنش نتكلموا عليه لاسباب كثيره اخلاقيه مهنيه واحتراما لاي واحد، لان متاكد بان مثلا بالنسبه لي راه حسن النيه ديال اي واحد. ما غاديش نشرح في القضيه، هذا ميثاق كنعملوا به كاملين. تقدروا تتصلوا لذاك المنبر وتكلموا باي طريقه. الله يخليكم. الا عندكم مشكل مع محمد امين تكتيك مرحبا بكم، وثقوا بيا والله ما نقطعكم في اطار الحوار والنقاش. مرحبا. اي منبر اخر اتصلوا بالمنبر اخر وعبروا عن الراي ديالكم، وما اظن ان يكون معكم لان احنا ماشي في ذاك في ذاك العصر. كنشكركم كثير وتنحييكم كثير، وكنتمنى لكم نهايه اسبوع موفقه ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله يوم الاثنين ومواضيع وحلقه جديده من برنامجكم تكتيك. كنشكر خالد فرحان والسي محمد اللوحي اللي كانوا معنا ورا الكاميرا. ليله سعيده، الى اللقاء. MDJS معا بروح رياضيه.